طلقاتها حتى سوسن، قلت لها تجي تهبط، قال لك تخدم في البحر مع خوتها، طلقات. دابا تجي تضرب ال curfew وتبقى تمشى في الرمله. ارجع انا نغوت عليك في التليفون. واحد السيدة وقفت عليا دروكا. وعليكم السلام، مرحبا بنتي. هي ندير معاك استجواب. سميتي ام البحريه، هما مسميين ام البحريه. انا معروفة انا في هذا البحر 5 سنين، طالعه في 6 سنين وانا خدامه فيه. خدامه انا وليداتي، عندي ستة ديال الدراري، عندي اربعة الولاد وجوج البنات. حتى البنات هاد العام غادي يهبطوا حتى هما يخدموا في البحر. لا كنكريو هنا البلايص في البحر، حنا كنكريو. شحال واحد كيجي بلا parasol، بلا مظله، بلا كراسه، حنا كنكريو له البلاصه. دي جوج ديال الدراري الكبار تبارك الله صحاح، هذوك هما اللي مبدلين على ال parasol. كيجيو بكري 6 7 الصباح، يلا كياخذوا البلايص الزينين. بعدو نوريك لي جهة الماء، هذوك ديال العائلات، هادوك الدراري كيبغيو يشوفوهم كيعوموا، هادوك شوية الثمن غالي. هو اللي بغى لهاد الجي عاوتاني عنده ثمن اخر. المشاكل اللي ما عندناش مشاكل، عندي ولاد الحومه راه كلهم انا تيعرفوني، ما ديري مشاكل مع الناس اللي عاجبهم شوية راسهم، تيقول لك لا حق. الدري الصغير كيبيع ال beignets، وعندي واحد اخر كيدير القهوة وتاي، والدريات غادي يهبطوا يبداو يديروا السمسمان، الحرشه، بنوتيلا، البيض مسلوق. المهم احنا مصايبين مع الزمان. في الشتاء كاين واحد الكراج ديال ال parking حدا واحد ال restaurant وداك الشيء. وهذا العام راه شوية تقصحنا، راه كلشي مقصح. العام اللي فات راه ما خدمناش، كانوا يحلوا البحر مع 7 ويسدوا مع 11، ما كناش كاع نديروا الباراسولات. قلت لك ها انا تقول لي privé، هو موين الديور اللي دايرة دير البحر privé. وهادو بعدا يحيدوا لهم هادشي، كل واحد يجي قدام دارو يدير دروج ويدير باب، ما تقدرش تدوز للجهة الاخرى. يبداو بهم عاد ديك الساعة يجيو عندنا حنا ال pauvres مساكن اللي كنسترزقوا الله. بلاتي بلاتي شريفه اسامه، تبارك السكر كله على فمك، دابا يتجمع عليك النحل من الصباح وانت تخشي في وجهك داك ال beignet. ساليتي لنا ال beignet قبل ما نبيعوه. نوض عيط لخوتك راهما في الدوره، نوض تهز عقل اللي يجيب داك ال beignet هنا حدايا. راه السيدة بغات، انا نمشي نقول هذوك راه كيتكراو. سامحي لي خويتي.